السلام عليكم. فاليوم تم الإعلان على نتائج ديال ليزانفيرميي، وأيضا حتى المراكز ديال الامتحان اللي غادي يكونوا نهار 10 11 18 أكتوبر 2020. إذا كان هذا التأخر ناتج باش يرتبوا الطلبة على حساب لي سونتر ولا لي ليو دو رولمون ديال لي زيكزامان. إذا باش تعرف لو ليو ديالك غادي تدخل للموقع ديال إسبيد. مثلا إلا خدينا شي مدينة مثلا بحال دابا طونجي، إذا هنايا عندنا اللوائح ديال الطلبة اللي مقبولين أنهم يدوزو امتحان على حساب الشعب لي زوبسيون وعلى حساب لا دات لو جور اللي غيدوزو فيه و لور. إذا مثلا إلا خدينا هنا لا ليست دو طونجي، عندنا هنا لابوراتوار. إذا في اللائحة الأولى اللي غادي تكون نهار 10 أكتوبر 2020 7h30. إذا هنا غادي تلقاو لي زوبسيون اللي غادي يدوزو هاد الامتحان. إذا هنا كاين لابوراتوار، ثم كاين أيضا بريباراتور أون فارماسي، ثم كاين أيضا l'ergo thérapie، كاين انفيرمي اون سوان ديرجونس اي سوان انتونسيف. إذا هادو كاملين نهار لو 10. إذا هادو غيكونو لو 10، هنا باردون هنا غيكونو لو 10 à 13h30 بالنسبة لهاد لي فيليير. بالنسبة لهاد لا فيليير ديال لابوراتوار مع بريباراتور اون فارماسي، هادو كاينين مع 7 11. لي زوطر هنا خصنا نردو البال حتى بالنسبة للوغ، هادو مع الوحدة 11. إذا فيهم هاد لي فيليير. فوالا غادي نكملو هنايا. إذا نفس الشعبة هادو ديال انفيرمي اون سوان ديرجونس اي سوان انتونسيف، إذا لا ميم شوز نكملو حتى للوحدة. فوالا نشوفو لا ليست الجاية. فوالا إذا هنايا غنزيدو عليهم هاد بسيكوموتريسيتي. بار كونطخ غادي ندوزو لفيليير أخرى اللي هي انفيرمي بوليفالون. إذا هادو لو 11، لو 11 مع 7 11. إذا هنا ضروري في هاد اللوائح ضروري خصني نشوف لو جور، لأن ملي غادي نشوفو من بعد الكونفوكاسيون غتعطينا غير لو ليو ديكزامان. بار كونطخ يعني لو جور ولا هداك خصنا نشوفو من هاد اللوائح. إذا هنايا اوني أوبليجي باش نشوفو هاد اللوائح هادو. إذا هنا بالنسبة للبوليفالون لو 11 مع 7 ونص. إذا غنكملو بالنسبة للبوليفالون، ثم غادي ندوزو يعني نبقاو غاديين هكا حتى غادي نشوفو لي فيليير اللي غيدوزو نهار لو 18. إذا بوليفالون توجور هادو كانو كتار. ثم من بعد غادي نشرح لكم كيفاش تمت هاد العملية. إذا هنايا بوليفالون، إذا دائما نفس اليوم لو 11 ميم اور 7h30. فوالا إذا حتى غادي نوصلو لي فيليير اللي غادي يدوزو في لو 18. إذا دائما هادو بوليفالون كيما كتشوفو العدد كتير، لأن هاد لا فيليير مفتوحة بالنسبة لطونجي. ثم غادي ندوزو لو جور ديال إذا لو ميم جور لو 11 ولكن à 13h30. إذا هنا ندوزو الانفيرمي اون سونتي دو فامي اي سونتي كومونيتير. إذا كاينة هاد لا فيليير، نشوفو واش كاينة شي فيليير أخرى معاها. وي كاينة انفيرمي اون سونتي، نشوفو انفيرمي اون سونتي مونتال. إذا حتى هي كاينة ميم جور. و ابري اون فا باسي لو 18 لو 18 أكتوبر à 17h30. إذا هذا غندوزو انفيرمي اون انستيزيا ريانيماسيون. إذا هادي لا فيليير حتى هي مفتوحة سور طونجي. فوالا إذا غادي نكملو حتى غادي نلقاو دائما 7 ونص. غادي نزيدو عليها سونتي دو لونفيرونمون. إذا هادي فيليير اللي ماشي مفتوحة في طونجي ولكن لي ستوديون غيدوزو سور طونجي. وغادي ندوزو ل 18 أكتوبر مع 13h30. إذا هنا أسيستون سوسيال ثم ديتيتيك. إذا غنلقاو مجموعة ديال الشعب اللي غيكونو مفتوحين إما في الرباط ولا في المركز ديال تطوان. إذا هنا هادو كاملين كاين في الرباط مانتونونس بيوميديكال، كاين أورتوفوني ثم أورتوبتي. فوالا إذا هاد الشعب كاملين راديولوجي. فوالا
فوالا إذا هادو كاينين في الرباط ولكن غيدوزوهم ستاتيستيك سانيتير. فوالا إذا هنايا باش نرجعو هنا بالنسبة طونجي نورمالمون باغ إكزومبل هنا بالنسبة لطونجير ها الشعاب اللي كاينين يعني كاين بوليفالون وكاين لانستيزي وكاين يعني العناية المركزة هما اللي كاينين ولكن افيك تو سا نورمالمون كانوا هادوما اللي كانوا بريفو يدوزو في طونجي لي زوطر لي ستوديون كانوا ils vont se déplacer soit à Rabat soit لتطوان مي افيك هاد لا فورمول الجديدة فلي ستوديون ne vont pas se déplacer ولكن غادي يدوزو الامتحان في نفس الوقت باغ اكزومبل خدينا هاد الراديولوجي ففي المغرب كامل غادي يدوزو في ميم اور ميم جور اذا لو 18 اكتوبر فوالا مع 13h30 ممكن اننا نجيو لو سونتر دو غابا وغادي نلقاوها نهبطو نيشان مثلا نهار ديال لو 18 لان الرباط فيه لوائح بزاف فوالا لا هبطنا لو 18 لان فيه الشعب بزاف ولوائح كثيرة نمشيو لو 18 ديراكت غادي نلقاو هاديك لا فيليير إذا هنا إلا قلبنا لا راديولوجي غادي نشوفو كالور غادي دوز غادي نلقاوها نورمالمون ميم اور إذا نزيدو نهبطو فوالا ها هي هنا لا راديولوجي غادي نلقاوها لو 18 أكتوبر مع 13h30 فوالا إذا مع هاد الشعاب. إذا شنو دارو الفكرة هو أن لي فيليير لي كاينين سونطرال لي سون سونطراليزي في شي مدينة غادي يدوزو في لو 18 أكتوبر تقريبا في واحد لور إما 7h ولا 13h30 داكوغ. لي فيليير الآخرين ف على حساب يعني لا برونش على حساب لوبسيون فكيدوزو في ميم جور ميم اور كيلكو سوا لا فيل يعني كيبقى لو نومبر ديال لي ستوديون يقدر يكون عالي يقدر يكون يعني قليل. هانتوما كتشوفوا هنا لا راديولوجي اللي هنايا لان طلبوها بزاف ديال التلاميذ في هاد المدينه في هاد الجهه حتى ستاتيستيك سانيتير لا ميم شوز. بار كونطر ملي دزنا لهنايا سيغ طونجي لقينا داكشي قليل بزاف لان هذا هو العدد اللي تقبل هنايا اولا يعني من بين العدد اللي طلبوه هادو هما اللي تقبلوا اللي كان عندهم السوي ديال كي سون اكسبتي. لا ميم شوز غادي نلقاو مثلا الا مشينا تطوان غادي نلقاو دي فيليير اللي غيدوزو لابوراتوار اذا لا ميم شوز بريباراتور الى اخره يعني على حساب الشعب اللي طالبين. ولكن مع نهبطو لتحت غادي نلقاو دائما لا راديولوجي وغادي نلقاو لا فيليير ديال ستاتيستيك فوالا هنايا بوغ مونطري لي شوز وغادي نلقاو دوطر فيليير اوسي هنايا نتوما كتشوفو لا راديولوجي وهنا غادي نلقاو هاد لي فيليير الاخرين اللي كاين هنايا. اذا فبالنسبه ملي كنمشيو نشوفو بوغ تيليشارجي هنا كندخلو لهنا باش ناخدو الكونفوكاسيون ديالنا ملي كندخلو لو نو ديالنا الكود مسار ديالنا ولا كارت ناسيونال و دات دو نيسونس كنديرو الكونيكسيون كيعطينا هنايا باغ اكزومبل هنا غادي ندخل غادي نلقى لي دوني هنا اللي كاينين ديالنا فوالا غادي نلقى هنايا مثلا بحال هاد الكونديدا الي اكسبتي في لا راديولوجي وهنا هما حددوا لي لا فيل ديكزامان سيت تطوان داكوغ. دونك كندير لانسكريبسيون في هاد لا دات هذا هنايا لو شونجمون اللي كاين هو هنايا في فيل ديكزامان هنا تطوان نورمالمون كان خصها تكون الرباط على حساب يعني داكشي اللي كان كيمر قبل ولكن الان دارت تطوان فوالا. اذا جوج ديال الحوايج اساسيين هنا نرجعوا ليهم. فكاين المساله الاولى هي خص ليتيديون يدخل الموقع ديال spit.gov.santé.gov.ma يشوف لا ليست اللي هو المدينه اللي هو فيها يتيليشارجيها ويشوف لوبسيون اللي عنده ثم يحدد التاريخ النهار اللي غيدوز و لور. اذا هذا سي امبورطون. ابري يدخل لهنايا بوغ تيليشارجي يعني الكونفوكاسيون ديالو كيدخل كود مسار لا كارت ناسيونال دات نيسونس كيدير كونيكسيون كيتيليشارجي داكوغ. اذا هنايا هذا السيركولير اللي كان نورمالمون كيف ما شفتو فكان نورمالمون في شاك فيل ولا باش يدوز امتحان il doit se déplacer دابا نو il va rester في ميم فيل
يعني في لو سونتر ديكزامان، والامتحان هو اللي غادي ديبلاصا عندك، فوالا يعني غادي يدوزو في ميم اور ميم دات بالنسبة للامتحان. إذا هذا هو الجديد اللي كان بالنسبة لسبيك، ولهذا كانت تأخرت يعني هاد العملية البروسيسوس، لأنه كان كيطلب شوية ديال الوقت باش يدار هاد الإجراء هذا اللي غادي يقرب الامتحان بوغ شاك سونتر. فوالا غير هي كاينين دي فيليير اللي غادي يكون فيها عدد قليل، بحال ما شفتو هنا في هاد الفيليير غيكون فيها دو كي سون اكسبتي، هنا واحد لو نومبر ريدوي ديال في لا راديولوجي، ولكن غادي يدوز في نفس التوقيت بالنسبة لجميع المراكز. إذا هذا هو الجديد اللي كاين بالنسبة لهاد الامتحان هذا. نتمنى أن هذا الفيديو يكون يعني عطاكم إفادة على كيفاش تعرفوا المركز اللي غادي تدوزو فيه والتاريخ، وأيضا كيفاش تاخدو الكونفوكاسيون ديالكم. كيبقى بالنسبة للامتحان اللي غادي تدوزو فيه فهو مبقاش شي تغيير، إذا دائما فكاين نفس يعني نفس الإجراء هو نفسه اللي كاين بالنسبة يعني الامتحان كيفاش غادي يدوز. فكل تخصص هنايا كاين المادة اللي غادي يدوز فيها الاختبار. إذا بالنسبة لجميع التخصصات هما هنا محددين. إذا هنايا يعني في الفيديو اللي كنا عملنا من قبل باش على المواد اللي غادي يدوزو، لأن على حساب كل تخصص، بحال دابا هنا خدينا الإحصائيات الصحية فغادي يدوز في الرياضيات، كاين اللي يدوز في الفيزياء، كاين اللي يدوز في الكيمياء، في علوم الحاسب والأرض على حساب التخصص ديالك. إذا نتمنى أن الفيديو يكون فاتكم مرة أخرى، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.